السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في مطبخ لوجي صحي ولذيذ. إن شاء الله نعمل عصير الفراولة. نجيب فراولة نغسلها كويس وننضفها من الأعناق بتاعتها ونقطعها. نجيب بنجر أو شمندر ونجيب كوبايتين لبن وفي هنا سكر أو التحلية حسب الرغبة، اللي يحلي بالعسل بالسكر أو من غير خالص حسب رغبتكم. بقطع البنجر قطع صغيرة واحط اللبن اهو في الخلاط. احط البنجر واحط الفراولة وابدأ اضرب لغاية ما يتجانس مع بعضه ويبقى قوامه تقيل. والفراولة من الفاكهة اللذيذة، فيها أملاح معدنية وفيها فيتامينات، طالما هناكلها يعني هنشربها طازة. جربوها إن شاء الله تعجبكم، ولو عجبتكم اعملوا لها شير ولايك وسبسكرايب، وشكرا.